زفيطي بوسعادي مع اللبن والاجبان، بنه مش normal. L'équipe، رانا في بوسعاده، ولاية المسيله، وكي تقول بوسعاده رانا نهضروا على الزفيطي والشخشوخه. راهي 3:15 ورانا في خيمة الواحه، جينا باه نجربوا مأكولات تقليدية والاجبان اللي عندهم. محل تاعهم فيه انواع كثيرة تاع اجبان، les salades، كاين côté ثاني تاع الشوا، وباينه قاعة تقليدية وين راح ناكلوا الزفيط ان شاء الله البوسعادي. واش l'équipe، وجد ولا مزال؟ بصحتنا ولا بصحتكم؟ اه بصحتنا. بدات بالفروماج ساحة هذه، حل l'appétit ولا يقفلها؟ هذا حل تاع التمر. ها. رب تاع التمر، عسل مخدوم من التمر. والحق الزفيطي الحارة اخويا ها. الله يبارك، بسم الله. إيه، البن، الجبن، الكسره، مكره في ايفار. لا. يا خويا كيف انا صورتكم تاكلوا؟ يحشموا على رواحكم، يصبروا شوية اخويا، اصبروا اصبروا. تاكل واحد مستناك.